مرحبا واهلا وسهلا فيكم. معي انا فراس شاطر بحلقه جديده من برنامج على الماشي. اليوم راح اشرح لكم كيف ممكن انت او انت تصير مربي او اتسيا هون بالمانيا، فخلينا نشوف. بالفيديو السابق أنا تحدثت عن مهنة تربية الأطفال وقديش هي مهمة وقديش في فرص عمل متواجدة لإلها في ألمانيا. الفيديو بتلاقوه على قناة سكر على اليوتيوب. ببلدنا عادة ما يهتم الجد والجدة بالأطفال لما الأب والأم يروحوا على الشغل، بس هون بألمانيا هي القصة غير، لأنه ببساطة الجد والجدة ممكن يكونوا عايشين بمكان كتير بعيد عن مكان عمل الآباء، لهيك بيضطروا الآباء يبعثوا أولادهم للحضانة بوقت مبكر، وهنيك بالحضانة بيتعلموا شغلات كتيرة مع أطفال الآخرين. أنت كمربي في عندك كتير مهام لازم تعمل فيها، فمثلا أنت لازم تساعد الأطفال على الكتابة، تعلمهم الرسم، تعلمهم تلعب معهم، لازم تغني معهم، ممكن تتحدث معهم حتى أنه تسمع لهم، تساعدهم على الطبخ، تطعميهم، تبعتهم على التواليت. يعني في كتير مهام هي تشمل المربي. هاي القطعة الخضراء الجميلة تدعي للهدوء والراحة، صح؟ إذا أنت بتحب الهدوء والراحة فأكيد فيك تصير راعي، بس أكيد مو راعي أطفال. بالنسبة إلي فأنا عندي صبر وبحب الأطفال، فبقدر إني أتحملهم وأتعامل معهم، وبطبيعة الأحوال هاي النوعية من الأشغال بحاجة لأشخاص أقوياء، نساء أو رجال ما بتفرق، المهم قوي وصبر. لتحصل على هذا العمل فأنت بحاجة لشوليشس أوسبيلدونغ، يعني ببساطة أنت لازم تدخل المدرسة وتتعلم طريقة التعامل مع الأطفال. التدريب المهني لتصبح مربي للأطفال مقسوم لقسمين. القسم الأول اللي هو بالفاخشولة. الفاخشولة هنيك رح تتعلم الأشياء النظرية، وقد تحصل على مهام مباشرة تذهب إلى الحضانة أو تتعامل مع الأطفال بمشفى الأطفال أو غيرها. القسم الثاني واللي هو أنت ملزم تشتغل سنة كاملة مع الأطفال بمؤسسة معينة، يعني ممكن بحضانة أو بمستشفى أو ما شابه. هلأ بعد هاي السنة ساعتها انتهت دراستك، بس بالفترة اللي انت عم تدرس فيها هاي المهنة ممكن تحصل على بافك، وأيضا بالإضافة لأجور بسيطة تعويضا عن الخدمات يلي انت عم تعملها بالشغل العملي اللي تكون عم تشتغله. كيف ممكن تبلش الاوسبيلدونغ هون بألمانيا؟ اولا انت بحاجة ليكون عندك اقامة على الاراضي الالمانية، وثانيا لازم يكون عندك تصريح وموافقة للعمل. بعدين لازم يكون عندك شهادة مدرسية تعادل الريال شولة، يعني انت دارس للصف العاشر، او تعادل الهوبت شولة، يعني انت دارس للصف التاسع. حسب اذا انت دارس 9 سنين او 10 سنين ففي فرصتين مختلفتين من العمل. فمثلا لما يكون انت دارس 9 سنين فممكن تكون كيندا فليغا او سوسيال اسيستنت، وهي يعني انت ممكن تكون راعي للاطفال او ممكن تكون مساعد اجتماعي، هن نفس الشيء تماما ولكن الاسماء عم تختلف. الاوسبيلدونغ مدته من 2 ل3 سنين، والراتب اللي ممكن تتقاضى بيتراوح بين 2200 يورو لحد 3200 يورو، مختلف طبعا حسب انت بأنو بلد عايش. لما يكون دراستك المدرسية 10 سنين وما فوق فانت رح يكون عندك تدريب مهني يتراوح بين 3 ل 4 سنين، وبعدين ممكن تصير أتسيا. فلما بتكون أتسيا بعد الأوسبيلدونغ مباشرة رح يكون راتبك بين 2500 يورو وقد يوصل ل 3500 يورو. هلا للأشخاص يلي عملوا كيندا فليغا يلي هن دراستهم كانت بس 9 سنين ممكن يعملوا الأتسيا، وهذا بحاجة هن لسنتين إضافيات من التدريب المهني إضافة إلى تدريبهم الأول ألس كيندا بفليغا. وملاحظة كتير مهمة، مدة الأوسبيلدونغ ممكن تصير أقصر إذا أنت اوريدي عندك أطفال بالبيت. ما عندك شهادة مدرسية بتأهلك للحصول على هذا العمل كمان ما في مشكلة. في كتير حالات ممكن انك تقدم على مساعدة او تطوع بشكل مجاني، وفيك ايضا تقدم على براكتيكوم، وايضا في
Freiwilliges Soziales Jahr، ما بعرف ترجمة، خلص مثل ما بدكم. oder Bundesfreiwillige Dienst. اوكي كمان ما عندي ترجمة لإلها. اقول لك شغلة، احسن شيء بتسأل استاذك او بتسأل بالجوب سنتر او بتسأل بشي حضانة اذا بيحبوا يوصفوك، فبتمنى لك توفيق معه أكيد. شيء مهم مثل دائما اللغة الألمانية، يعني أنت فكر بالموضوع، أنت رح تتعامل مع الأطفال بدهم يحكوا معك، أنت بدك تحكي معهم، وحتى مديرك بالعمل بده يتواصل معك، فأنت بحاجة للغة الألمانية. البي اينز، مستوى البي اينز اللي أنت بتحصل عليه بعد دورات الاندماج ما بكفي، لازم يكون عندك مستوى متقدم أكثر، لازم يكون أنت قادر على التواصل مع الناس والحديث مع الناس باللغة الألمانية بشكل جيد جدا. أصدقائي هذا كان كل شيء لليوم. إذا لسه أنت عندك أسئلة فهذا الرابط لموقع الكاريتاس، أنت ممكن تلاقي أجوبة على أسئلتك فيه، أو ممكن أيضا تكتب لي أسئلتك بالتعليق، ونلتقى أكيد بالحلقة قادمة من برنامج على الماشي. كان معكم فراس شاطر، وهلا بكم سلام.